ربنا يخليك. عايز ده ارجع لورا كده لدمياط زمان، فرسكور وافتكر شويه الطفله سهير البابلي، نشأتها وبيتها وباباها ومامتها. كلميني عن حياتك وانت صغيره. انا اول ما امي الله يرحمها خلفتني كان بابا ناظر في فرسكور. يعني هم راحوا يعني اعاره، احنا منصوره. ايوه. عشان الناس فاكره ان عشان انا اتولدت، انا اللي قلت اتولدت في فرسكور اللي هي دمياط. ايوه. يعني اول ما امي خلفتني بعديها عملنا اسبوع هناك، وبعدين مشينا على بلدنا المنصورة. يعني حضرتك من المنصورة؟ ده اهلي. دايما يقولوا المنصورة البنات فيها حلوين. لا كلها فن تقريبا. والوالد يا فندم كان بيشتغل ايه؟ لا الولد تدريس، مدرس رياضيات وانجليزي. وكان كورة، يعشق الكورة. يلعب كورة ولا يتفرج على الكورة؟ يلعب مع الطلبة بتوعه في المدرسة. والوالدة؟ كان لا فلاحة، ما لهاش دعوة بحاجة إلا تربية ولادها. إخواتك؟ إخواتي بسم الله ما شاء الله. كم واحد؟ إحنا كنا تقريبا 7 8. ما شاء الله. ما هو توفوا بقى كتير. جيم جواب. سهير حلمي إبراهيم البابلي، حضرتك اتولدتي في فرسكور دمياط؟ اتولدت انا بلدي المنصوره. يعني حضرتك اتولدتي في دمياط وبعدين رحتي بس مجرد الولاده. كنا رايحين ماما وابويا كانوا رايحين فرح من المنصوره واتولدت زلطت زي ما بيقولوا. زلطت. حضرتك تفتكري ايه من ذكرياتك في المنصوره؟ افتكر ان ماما كانت تحب الولد ما تحبش البنت، فلما انا جيت نازله بضحك فسكتت. عشان كده لما احنا كبرنا حبيتنا. خلاص انتهى العمر يا ولد. والد حضرتك كان بيشتغل ايه؟ هو ناظر مدير مدرسه في المنصوره، ومع ذلك وكان بيدرس، يعني ما يقعدش في المكتب ابدا، عمره ما قعد في مكتب المدرسه. لا ينزل رياضيات وانجليزي. فكان انا ابويا جميل دمه خفيف جدا وثقافته حلوه طبيعيه، مصري جميل، فلاح جميل، بس هو ما كانش فلاح لانه لف العالم كله. انما حضرتك ورثتي خفه الدم منه، يعني منه ومن ماما. ماما برضو دمها خفيف؟ جدا. مين دمه اخف من التاني بقى؟ انا. الوالده كانت بتشتغل ولا كانت ست بيت؟ لا كانت ست بيت، ما تعرفش الا البيت واولادها. كل الطلبه مش دلوقتي ياخدوا منهم. ازاي الاب والام بالنسبه لحضرتك شكلوا شخصيتك؟ لان دي وراثه. انا تقريبا عيله ابو حليق او عيله الوحش. شوفي اسمائنا عامله ازاي، دمهم خفيف. والله كل العيله، اغلبيه العيله منصوره وبشله ومتغمر. كل ده مش مصري، على طول اقف اقول ده كان بتاع تاكسي او بيبيع او كذا، في عينيه الشر وكده اقول لا ده مش من هنا، ده مش من البلد دي، مش من البلد، مش دمنا. احنا جمال لطاف والله، مش بشكر فينا ولا كده عشان انا مصري. طيبين واصله انا بحب بلدي وبنخاف ربنا وبنفتكره في كل تصرفاتنا. ربنا دي مهمه جدا. يعني انا لو حتى هزقت حد مثلا ضميرك يأنبك، لازم اروح ممكن اوطي على ايده وابوس. والله احنا الطيبه فينا، الطيبه فينا. وكان الشيخ الشعراوي الله الدكتور الشعراوي كان يقول لي كده، كان يقول احنا شعب كذا وشعب كذا. هو اللي كان يقول لنا والله. انا وسعاد وزيزي كنا كتير نقعد وياه كتير.